فأقدم إليكم مادة بضع اليوم. نتكلم عن هذه المادة بضع، فهذه المادة تستعمل في اللغة العربية وتدل على معنى القطع في جميع مشتقاتها وألفاظها. مثلا تستعمل 3 ألفاظ: البضع والبضع والبضع. البضع بفتح الباء معناه تقطيع اللحم، والبضع بكسر الباء معناه ما بين 3 إلى 9 من العدد. وفي الأعداد أيضا تقطيع. والبضع معناه النكاح وموضع الوطي، وهو أيضا مقطوع.